السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله كلكم بخير. وياكم حمزة العراقي ورجعت لكم فيديو جديد. حبايب قلبي، هذا الفيديو شلون ذكرته بالفيديو السابق مال الثغرة، الموضوع الثاني، بس هذا الفيديو راح تعرف لك يعني الصندوق الاسطوري خاصة، يعني الصندوق الاسطوري شلون تعرف شوكت يطلع لك الصندوق الاسطوري والاساسيات. انا قلت لك الاساسيات. هسه تلاعب، هسه تقول لي صار لي هواي العب واكثر من 1000 مباراة وما طالع لي الصندوق الاسطوري وصندوق ال epic. حبيب قلبي، قلت لك الشروط بالفيديو السابق، قلت لك لازم ارينتك 6 او فوق ال6 ولفلك 7 او فوق ال7، 100% مضمونة تطلع لك بطاقة او صندوق او package، نفس الشي اسطوري و epic. حبايب قلبي، انا مرة هم مرتين صارت عندي، طلع لي الصندوق الاسطوري مرة واحدة، بعدين ما طلع لي ويا ال epic، بعدين هم سويت هاي الطريقة وحسبت وطلع لي بس صندوق ال epic. ما ادري ليش، لين انا خسرت بالمباراة مال الصندوق الاسطوري وما طلع لي صندوق اسطوري، الله اعلم. حبايب قلبي، خلونا نبدي بالشرح شلون تحسب راح يطلع لك صندوق اسطوري. خلنا نطلع حبايب قلبي، البرنامج هذا رابطه بالوصف، ما اعتقد موجود بسوق البلاي، اشوف لكم اياه، اذا موجود بسوق البلاي اخلي لكم رابط سوق البلاي، اذا ما موجود ارفع لكم اياه على ميديا فاير. ندخل عليه، على البرنامج اللي هو هذا كلاش رويال، تقول له next، هنا تقول له yes، طلع لك ذني. هذا من تقلب هنا يحسب لك الصناديق ذني، باب ذني الصناديق تطلع لك لحد 239 صندوق الفضي، اللي هو الصندوق الفضي، لحد 239 صندوق فضي، وراها تهجم راح يطلع لك الصندوق الاسطوري والصندوق ال epic. okay حبايب قلبي، هسه واحدة واحدة راح نعرف شلون يطلع لك، يعني مثلا صندوق، يعني شلون يطلع لك صندوق اسطوري، يعني شلون تحسب العدد اللي انت واصله. نرجع من البداية، نرجع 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 نرجع. okay، تظل تلعب باللعبة. okay، هسه احنا ماشيين، ظلينا دن نلعب باللعبة، يعني وصلنا لحد معين وطلع لنا مثلا، طلع لنا صندوق giant او صندوق magical، هذا اللي هو هذا صندوق ال magical chest، الصندوق السحري. اذا طلع لك هذا تروح ترجع للبرنامج، تروح تمشي تمشي تمشي، الصندوق ال magical برقم 11. انت يعني تفكيرك، انت صار لك مثلا تلعب هاللعبة، مثلا تطلع لك صناديق، قول مو صندوق 11. نمشي مثلا الصندوق ال magical قبل ايش قد؟ قبل 4 صناديق يعني صناديق فضي، يعني silver، اللي هو الذني صندوق silver. تمشي يطلع لك ورا ال magical 2 silver، يعني يطلع لك 2 فضي، يطلع لك 2 فضي. okay حبايب قلبي، معناتها انت رقم 11. روح نمشي نمشي نمشي، مثلا انت صندوق giant هم نفس الحالة، وراء 2 فضي. شفت شلون نخلي لكم الشركة، يعني الشركة شفت شلون تتلاعب بيك وتخليك، يعني هاي اكبر دليل على تعرفها اللي انت طلع لك صندوق giant وراء 2، يعني انت رقم 51. نمشي وحبايب قلبي، ورا الاثنين silver يعني الفضي يطلع لك gold، انت تحسبها بعقلك 51 واصل. اذا طلع لك ال giant تظل تحسب، ما عليك لا تحسب من ال gold، لان هواي gold وهواي silver، يعني كل 4 مباريات، 2 3 4، 4 مباريات او 3 مباريات راح يطلع لك ال gold اللي هو هذا صندوق الفضي، العفو الذهبي. تمشي. شوف ال magical، هذا magical. باعوا هذا ال magical قبل 4 silver، وراء اثنين، يعني وراء اثنين. okay حبايب قلبي، انا قبله حاسبهن طالع لي 4 فضي، ورا الأربعة الفضي اللي هو هذا قلت لك هسه كنت بي شو يسمونه، الصندوق الفضي. ايه، طلع لي 4 فضي. هسه جاي افتح الفضي، يعني جاي افتح الفضي، طلع لي فضي، وراه طلع لي ال magical، يعني اني هسه 82. اوقف، خل نشوف، ناخذ كل شي. okay حبايب قلب، نمشي نمشي، خل نروح بالكي اكو magical، اكو magical، نروح روح روح روح. هذا ال magical وراها هم 4 فضي، يعني احتسب اني 131. okay حبايب قلبي، وراء اثنين، يعني ورا هجمتين gold. انا راح اجرب ورا هجمتين، اذا تطلع لي ال gold يعني اني 131. نرجع خل نشوف هذا ال magical هم وراي gold، يعني كله نفس الاحتمالات. نمشي حبايب قلبي نمشي. هذا اللي قلناه هسه، احتمال اني بهذا الرقم، اعتقد اني بهذا #131، رقم 131، اعتقد هيك يعني حسب بالي. نمشي حبايب قلبي، طيني magical، طيني magical. انت حتى اذا طلع لك giant تحسب من ال giant، هذا هم نفس الشي، يعني حسبوها اني 203 على ما اعتقد. اي، اني رقم 203. نمشي، اكو بعد magical؟ ماكو بعد magical. راح نحسبها، اذا اني هسه بال203، 203 ما راح يطلع لي وراه magical، يعني راح احسب اني 2 silver، 2 gold، و4 silver، gold، 2 silver، gold، يعني فضي silver، فضي، وال gold ذهبي، ذهبي الصندوق، gold، 4 فضي، gold، 4 فضي، gold، 4 silver، giant. حلو حبايب قلبي، هذا وقفنا هنا. اذا ورا يعني مثلا بعد هو اذا طلع لي الصندوق giant راح اسوي لكم فيديو، اني اقول لكم اني صندوق giant طلع لي هيك، يعني اني 230، يعني بعد كم هجمة، بعد كم هجمة واصير يطلع لي الصندوق ال epic والصندوق الاسطوري. okay حبايب قلبي، افتهمتوا هاي النقطة؟ خل نشوف نرجع هذا اللي قلنا ال magical، اذا طلع لي يعني كنت العب وطلع لي صندوق giant اللي هو هذا، يعني اني 230. okay نرجع نرجع نرجع، هذا giant حبايب قلبي، هذا giant، يعني اذا طلع لي giant وهم طلع لي يعني magical، يعني انا قلت هاي ثبتت الرقم وراح اسوي لكم فيديو ان شاء الله تفتهمون حبايب قلبي ان شاء الله. واكو طريقة احسن، ما اعتقد هسه راح احسبها. لا لا لا، ماكو، مستحيل مستحيل، لا مستحيل، لان لو كاتبي لك هنا بالملف، وين الملف الشخصي مالتي؟ هذا الملف الشخصي مال اللاعب، لو كاتبي لك عدد المباريات، لو اكو عدد المباريات جا حسبت على 200 وش قد، 239 اعتقد، اي على 239 كان حسبت وعرفت يا رقم اني. okay، فلهنا نهاية الفيديو، ولهنا موضوعنا اليوم. ان شاء الله راح اسوي لكم فيديو افتح باكجات بي الصندوق ال magical، واذا طلع لي giant و gold، واذا ان شاء الله يعني يطلع لي فد صناديق بيه الحظ. لا تنسوا الاشتراك في القناة وال like، ورابط بالبرنامج بالوصف. اخوكم حمزة العراقي.